تعرف ايه هي اول سمارت سيتي متكامله في مصر؟ اكيد جه في دماغك مدينه نور بتاعت طلعت مصطفى، بس كده تبقى انت ما تعرفش ايه هي المستقبل سيتي. انا النهارده جاي اعرفك ايه هي المستقبل سيتي في اول حلقه من حلقات دليلك الكامل للمستقبل سيتي، واللي هتكون حلقه خاصه بالشرح للمدينه بالكامل وبدايه لسلسله تفاصيل المدينه ومشاريعها بالكامل، وجزء من سلسله دليلك للمدن الجديده. مستقبل سيتي هي تعتبر امتداد للتجمع او نيو كايرو، وهي موجوده بين مدينتي وبين العاصمه الاداريه الجديده، وكمان طريق الدائري الاوسطي، وكمان طريق الدائري الاقليمي، واللي فيها مرحله تعتبر بتطل على طريق السويس، وكمان خطوات من طريق السخنه. طيب هي مبنيه ازاي؟ مبنيه على مساحه 11000 فدان اللي متقسمين ل 6000 فدان من الكومباوند والمشاريع السكنيه، و2500 فدان مساحات خضراء ولاندسكيب، وكمان 2500 فدان فاسيلتيز ومولات. المين سباين في مستقبل سيتي هو شريان المدينه الرئيسي، اللي يصممه المهندس المعماري الشهير شهاب مظلم، وهو عباره عن محور تجاري ترفيهي عالمي بطول 12 كيلومتر بيربط مراحل المدينه كلها ببعضها. طول المحور هتلاقي فنادق عالميه ومولات ومدارس انترناشونال ومستشفيات دوليه وكمان نوادي ومدينه ترفيهيه كبيره. والاهم من كل ده ان المحور متزين بسلسله من الحدائق التراثيه المستوحاه من حدائق مصر التراثيه بترتيبها الثاني، وكمان بآلاف الأنواع من الزهور والنباتات اللي بعيد إنتاجها مخصوص للمستقبل سيتي. طيب ليه بنقول مستقبل سيتي مدينة ذكية؟ لأنها ببساطة بتوفر لسكانها شبكة تواصل ضخمة تسهل على كل سكانها إن هم يوصلوا لكل الخدمات بسهولة، وده عن طريق موبايل ابلكيشن. وده غير ان كل حاجه في المدينه بتتنظم بشكل ذكي. كمان المدينه مزوده بسمارت لايتنج سيستم، ده اللي بيتحكم في قوه الاضاءه في الشوارع وشدتها. وكمان مزوده بسمارت الكتريسيتي ميتر سيستم اللي بيراقب كفاءه الكهرباء وبيوفر استهلاكها بشكل تلقائي. مستقبل سيتي بتوفر اعلى معايير الجوده والراحه لسكانها. كمان مستقبل سيتي كلها قطع اراضي كبيره، يعني كلها ديفلوبرز ومطورين كبار وكومباوندات. كمان تقريبا مستحيل تلاقي فيها قطعه ارض خاصه بشخص، يعني تتعمل مشروع او مثلا بيت او فيلا. وده ببساطه لانها مش مدينه حكوميه زي الشروق والتجمع وبدر، ولكن هي مدينه خاصه يمتلكها 5 شركات كبار ابرزهم البنك الاهلي المصري وسي اي بي. ده غير ان ليها جهاز قوي بيدير المعاملات بشكل ذكي. كمان هي تعتبر المدينه الوحيده اللي ليها صيانه خاصه بيها مش بس بالكومباوند، وده اللي هيحافظ لك مع الوقت على كفاءه الخدمات والشوارع والامان. واي مطور عقاري بيشتري جوه لازم يكون ليه سابقه اعمال قويه على ارض الواقع متنفذه ومتسلمه بالفعل سواء داخل او خارج مصر. وده اللي الواقع بيثبته لنا بوجود اكبر المطورين العقاريين زي ماونتن فيو، مصر ايطاليا، تطوير مصر، كورتاج، علام، وكمان مدينه مصر للاسكان والتعليم. كده ناقصك تكون عارف بس هي متقسمه ازاي كمراحل عشان تكون عارف كل حاجه عن المستقبل. هي متقسمه ل5 مراحل، تبدا من اول البوابه 1، دي المرحله الاولى. وبعد المرحله الاولى على طول بنتكلم عندنا المرحله الثالثه مش الثانيه. المرحله الثانيه هنرجع لها بعدين. بعد المرحله الثالثه عندنا المرحله الرابعه دي بتكون اقرب مرحله لمنطقه البوليفارد. وبعد المرحله الرابعه عندنا المرحله الخامسه، ونرجع هنا للمرحله الثانيه ودي بتكون اقرب بوابه لطريق السويس، ودي اخر مرحله في مستقبل سيتي. طيب مستقبل سيتي بدأ فيها إنشاءات في أنهي مراحل؟ المرحلة الأولى والثالثة والرابعة هم أول مراحل بدأ فيهم الإنشاءات، وأكثر مرحلة بنلاحظ فيها الإنشاءات هي المرحلة الأولى، وبعد كده المرحلة الثالثة والرابعة كمان. آخر مراحل بادئ فيها الإنشاءات المرحلة الخامسة والمرحلة الثانية. كده تكون عرفت معظم المعلومات عن مستقبل سيتي. ولو لسه مهتم بسلسلة مستقبل سيتي اكتب لي كلمة مستقبل في الكومنتات، اطلع لك فيديوهات تانية أشرح لك أكتر عن المدينة.